أزال مجلس إدارة نادي الزمالك الستار عن مشروعه الجديد، وذلك ببناء استاد الزمالك العالمي بفرع النادي الجديد بمدينة 6 أكتوبر، حيث قامت إدارة الزمالك بتسلم التصميم التخيلي لشكل الاستاد من قبل الشركة المسؤولة عن تشييده. من جانبه، أكد رحاب أبو رجيلة عضو مجلس الإدارة والمكلف بملف مشروع بناء الاستاد الجديد أن هذا الملف الذي تحلم به جماهير القلعة البيضاء الوفية بات قريبا من حيز التنفيذ خلال الفترة المقبلة بعدما انتهينا من رسومات المشروع نهائيا. وقال عضو مجلس إدارة الزمالك إنه قام بعرض ملف بناء الاستاد وفرع النادي خلال حضوره الملتقى الثاني للاستثمار الرياضة برعاية وزارة الشباب والرياضة مع نبيل حرازة. استشار المشروع والجند المجهول خالد رفعت مدير التسويق بالنادي، حيث حضر الملتقى 500 شركة عالمية متخصصة في إنشاء المشاريع الرياضية العملاقة. وأضاف أنه من المنتظر أن يتسع الاستاد الجديد ل 45,000 مشجع، كما يحتوي على صالة للألعاب الجماعية مثل اليد والسلة والطائرة، كما سيتم إنشاء حمام سباحة أولمبي به وفندق للاعبين، وكذلك مبنى اجتماع وإداري، وسيتم إتباع أحدث الأساليب التكنولوجية العالمية فيه، وسيكون ملعبا دوليا بحسب لوائح وتعليمات الاتحاد الدولة لكرة القدم. وأشار رحاب أبو رجيلة إلى أن إحدى الشركات الإسبانية قدمت عرضا لإدارة الزمالك بشأن تمويل المشروع وتقديم استشارات فنية ومالية وأخرى قانونية، كما ستتبني الشركة الإسبانية الاتفاق مع مستثمرين لتنفيذ المشروع. وأكد أن مسؤول الشركة الإسبانية سيعقدون اجتماعا في حضور المستشار أحمد جلال إبراهيم نائب رئيس النادي وأعضاء المجلس أحمد مرتضى منصور وحازم ياسين ورحاب أبو رجيلة من أجل الاتفاق على كل ما يخص المشروع للبدء في خطوات تنفيذه. شكل وتكلفة استاد الأهلي الجديد. وتلقي مجلس إدارة النادي الأهلي عرضا من إحدى الشركات الألمانية من أجل تواجد اسم الشركة على الملعب مقابل 50 مليون دولار، ولكن لن تتولي بناء الاستاد، هي فقط تضع اسمها أعلى الملعب، والشركة التي تقوم بتنفيذ مشروع استاد الأهلي مثل الهيئة الهندسية فقط ستكون شركة إنجليزية وضعت التصميم الخاص بالاستاد. وتوصل النادي الأهلي لاتفاق مع شركة إنجليزية، والشركة الإنجليزية قامت بوضع التصوير الخاص بالملعب، حيث ستصل تكلفته إلى 5 مليارات جنيه، ولا تقل سعته عن 50,000 مشجع، خصوصا أن الأهلي يرغب في أن يكون الاستاد سعته وفقا للمعايير الدولية لاستقبال بطولات دولية. والشركة الإنجليزية وضعت التصميم بحيث تكون المدرجات قريبة من الملعب واللاعبين. إنجلترا هو قرب الجمهور من اللاعب. استاد الأهلي الجديد موعد توقيع عقود استاد الأهلي الجديد، ومن المنتظر أن يتم توقيع العقود الخاصة بإنشاء استاد الأهلي الجديد في خلال الفترة القادمة، حيث سيتم بناء الاستاد الجديد على نفس طراز الملاعب الإنجليزية. السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.